طويلة وإننا قد استفدنا منه. والآن قمت أمامكم أن أعبر عن فرحتي لأننا نجد فيما بيننا شخصيات بارزة ممتازة من مناطقنا، من منطقتنا هذه. وإننا عندما بدأنا هذه الدورة التدريبية في دولتنا نيبال، بعدما ساهمنا وشاركنا مرات وكرات في الدورة التدريبية في الهند، فكنا وحيدا في هذه السفينة، وكنا بدأنا هذه السلسلة وقدمنا الدعوة إلى كل من نعرفه أن لهم الذين عندهم صلة قوية وطيلة بهذه اللغة الكريمة، وإننا اتصلنا بهم وقدمنا الدعوة مرات وكرات. ولكن في الدورة التدريبية شارك وساهم إلا عدد يعد على الأنامل. ولكن بعدما قمنا وعقدنا بالدورة الثانية، فهناك ساهم كثير من العلماء من نيبال، وكذلك في دورة ثالثة وفي دورة رابعة هذه فساهم فيها كثير من العلماء، وإننا علمنا أن هناك في منطقتنا كبار أدباء موجودون، ولكننا ما علمنا حتى الآن. فلذلك عندما علمنا واستفدنا منهم، فالآن أريد أن أرجو من سماحتكم وأتقدم إليكم الدعوة الخالصة أن تشرفوا على هذا المعهد في نيبال. فإننا في العقد الثاني من عمرنا، وليس عندنا تجارب وليس عندنا خبرات، فنحن نحتاج إلى الإشراف من شخصياتكم الكريمة. وبعد هذه الدورة وخلال هذه الدورة أيضا إن شاء الله نقدم إليك الدعوة الخالصة أن تتشرف بهذه الدورة وتنظر وتشوف هذه النشاطات والفعاليات التي نقوم بها خلال هذه الأيام الدورية. وبعد ذلك في نهاية هذه الدورة نقدم الدعوة الخالصة إلى الضيف المبجل الذي أتى إلينا من الهند، وإنه شخصية ممتازة، شخصية بارزة، عضو أساسي للمعهد الإسلامي العربي، وإنه قد شارك كضيف مبجل وكذلك نيابة عن مسؤول المعهد الذين ما ساهموا في هذه الدورة التدريبية ببعض الأسباب والعراقيل. فالآن أقدم الدعوة الخالصة إلى فضيلة الأستاذ الشيخ خالد زيا الصديقي الندوي حفظه الله ورعاه ومن كل شر وقاه، المدير العام للمدرسة المعينية عظمة العلوم صاحب غنج في مديرية مظفرپور. وهذا الشيخ المبجل صاحب هذا الكتاب مما راقني، وهذا الكتاب مشهور جدا، وقد استفدنا من هذا الكتاب كثيرا، والطلاب أيضا يستفيدون من ذلك الكتاب. فالآن أريد أنه يقدم من يده من المعهد إلى هؤلاء الضيوف هذا الكتاب، ثم بعد ذلك هو يقدم أمامنا خطبته النهائية، ثم بعد ذلك تنتهي هذه الحفلة على بركة الله وعونه. أذكر أسماء العلماء نوبة بعد نوبة، فليتفضل مشكورا وليأخذ هذا الكتاب من يد هذا الشيخ الجليل. الشيخ الشهيد معين القاسمي فليتفضل مشكورا على المنصة.